صور فيديو؟ ها؟ هذا أول واحد. نص هذا من واحد وثاني وثالث ورابع 10 نص مرة. نص بالضبط. كيف سيارة كيف سيارة ثامن. الحين حصلنا هذين الحروف. شوف حصلنا هذين وقواني وكيس. شوف كلين طلعناها من الكيس. فين حقارة وكذا كلين طلعناها من الكيس. الحين في بحر الدهاريز انا وهذا، والبحر بيرتفع شوي شوي بنقدر نكمل لانه واجد حصلنا.